السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم أخوكم أيمن من قناة IT Geek. إخواني أخواتي، اليوم جينا نستيكيو شوية هاد ال navigation bar تاع Bootstrap كيفاش تستايليها. أول حاجة نقومو بها هي أننا نحكمو هاد les éléments، نسيو نكبروهم شوية. نبداو على بركة الله. donc نجيو toujours حنايا هنايا نشوفو، لازم نحوسو عليهم في الكود تاعنا HTML. راهم في ال header، رانا نشوفو بلي la classe تاعهم nav link، donc نقدرو نحكموهم من هنايا. نجيو ل static CSS، راكو تشوفو خاوتي بلي كرييت un nouveau fichier اسمو منو. نرفدو nav link هدايا، نكبرو font size، تسمى نديرو juste font size نديروه par exemple 20 pixels. نسحقوه ثاني toujours يكون en majuscule. font، نعاودو نكتبو باش تخرج لي font style، font style واقيلا، لا لا ماشي font style، font normalement transform upper case. دوك نحوسو عليها برك هنا في جوجل، text transform، اي والله normalement text transform، هذيك هي normalement text transform. donc text transform نسحقوها upper case. وشنو تاني نزيدو نعاودو نفتحوها. قلنا بلي هذا يكون upper case ويكون كبير شويه، ونسحقوه تاني plus gras باش يبان ملاح. donc عندنا font weight bold، كاين bold كاين bolder، en tout cas l'éditeur يعاونكم بزاف هاد donc حاجه ما تبدلت، parce que علاش؟ parce que le fichier هدايا ما راهوش مامبورتي هنايا. donc نعاودو نزيدو juste نامبورتيوه، import menu. donc هكذايا دوك تتبدل سبيكتيو برك. هادو ناكتياليزي sans cache. هاي اللي خاوتي كيما راكم تشوفوا فيها راهي تبدلت. donc الحاجه ال troisième هي لازم لنا نزيدو لها une couleur. donc نديروها par exemple la couleur تاعنا، لازم نخيرو deux couleurs principales. par exemple انا دوك نخير le bleu، نجيو لهنايا color hexa، donc هنايا وعندنا هنايا le rouge هنايا، لا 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 نسحقو le bleu bleu bleu. شوفو les shades تاع les bleus كاع واش كاين. نديرو par exemple هاد le bleu راه شغل mauve، oh c'est un bleu هاذيك، نديرو هاد la couleur. نجيو le fichier تاعنا تاع les couleurs comme toujours، نزيدو une couleur هنايا نسميوها bleu. ونزيدو نكريو une classe واحدة أخرى تاع هاد la couleur. par exemple هادي راح تكون la couleur primaire تاعنا، نسميوها bg night blue. نعاودو نوليو le fichier تاعنا تاع ال header باش نزيدو la couleur. donc هنايا bg night ونشوفو le résultat. bon toujours ال problème تاع le cache. bg night خلاص، bg night هاي جاتنا la couleur تاعنا. donc هكايا راهي toujours fixée وراهي بال bleu. نقدروا نزيدو لها par exemple quelques animations ب jQuery في JavaScript. donc مع الاول نقولوا ما راهيش راح تكون فيها هاد la classe، كي تهبط تبدا تخرج la couleur، تبدل la couleur تاعها. وتنقص la taille. Donc باش نديرو هادشي لازم لنا الحاجة الاولى نزيدو ال menu transition. Donc نجيو لل nav، نديرو لها transition قولوا 0.5 seconde all، ما كان ease in ease out، ومن بعد نفهموكم في هاد les propriétés très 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 bien. Donc بدينا ال nav، درنا لها transition. الحاجة ال deuxième لازمنا نروحو لل header. ال nav هادي قلنا نحيو لها هاد la couleur، و navbar dark toujours نديرو فيها la couleur تاع les lignes كيكون بيض، parce que كيما رانا نشوفو هنايا راهو رايح شغل gris. Donc نعاودو نوليو نروحو للمنيو تاعنا toujours navbar dark، نسحقو nav link هادي بلا ما نديرو لها style، هنايا نديرو لها color white، نزيدو لها important. Donc هنا نعاودو نشوفو بلي راهي toujours بيضا. Donc حاجة deuxième قلنا لازمنا نكبرو شوية هاد ال navbar. Donc نعاودو نوليو لل header تاعنا، نزيدو له شوية padding py نقولو له 4. Donc نشوفوها كيفاش تجي، ها يلاه هكا باش تهبط شوية. دوكا لازمنا le code نجيبو jQuery، لازمنا الحاجة الاولى parce que انا راح نستعملو JavaScript. Donc jQuery CDN يعني call jQuery. jQuery call jQuery او minified، كوبيو هاد سكريبت، نعاودو نوليو دائما la base. ال script تاعنا كاع راهم رايحين يجيو بلا مور هاد ال jQuery. او نقدروا نحطو du code هنايا directement في JavaScript directement هنايا، ولا نكريولو un fichier وحدو. حنايا راح نحطوه toujours directement هنايا، من بعد نتوما تقدروا تكريولو un fichier وحدو. Script. Donc عندي déjà du code راهو واجد باش ما نريحش نضيع لكم وقتكم ونروحو نطابيو فيه. Donc نشوفوه ونفهمكم كاع واش فيه. راهو عندي هنايا في هاد ال dossier. Donc نعاودو نهبطو هنايا toujours نرفدو هدايا، نجيبو نكوليوه هنايا هاد slider، من بعد نوريكم كيفاش ديرو خاوتي. هادي هي. Donc juste نعاودو ناكتياليزيو la page تاعنا ونشوفو est-ce que راهو رايح يمشي ولا لا. عدنا اليكم اخواني اخواتي، نعتذر على هاد ال connexion ثقيلة هادي ما حبيتش تحلي la page. نشوفوا بلي هذيك l'animation تاعنا. نعاود نوليو le code باش نفهمكم واش فيه. Donc هنايا نقولوا له بلي كي يوجد le document كاع معناتها كيطلع كاع jQuery وكلش. هنا رانا نسمعو في l'événement تاع scroll، ولا سكرولا moins que plus que 80 pixels، رانا رايحين نزيد نحيو نزيدو la classe py 3 bg night shadow، ونزيدو هاد les classes كاع، ونزيدو navbar light، ونحيو la classe py 5. Donc انا هنايا je pense ما رانيش داير py 5، اذا انا py 4. Donc نبدلوها حنايا، نبدلوها l'animation تاعنا نديروها نحيلو la classe py 4. وهنايا ما كاش classe هادي py 3، نديروها par exemple py 1 هكذايا، ونعاودو ناكتواليزيو la page. كما راكم تشوفوا هاي ال navbar تاعنا كي درنا، je pense نعاودو نخليوها ب y 2 خير. والله هكا خير. donc هادي يا خوتي راكم شفتو كيفاش ديروا l'animation تاع jQuery في ال navbar Bootstrap، و j'espère تكون فادتكم هاد الفيديو، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.